خويا امين، شنو هما les types d'attaques sur mobile؟ Les types d'attaques او انواع الهجمات اللي ممكن انها تجيك في الهاتف ديالك، كاين بزاف ديال انواع الهجمات باش تقدر انه تبيراطا. كاينه النقطة الاولى، تقدر تبيراطا انطلاقا من انه télécharger شي application اللي كتكون مضره، يعني تكون فيها شي برنامج تجسسي. وبالتالي فملي كنبغيو نتيليشارجيو شي application، ديما كنشوفوا الصلاحيات اللي كاينين في هذيك l'application، كنشوفوا هذوك الصلاحيات واش ديال هذيك l'application، حيت ما يمكنش انت نتيليشارجي application par exemple ديال ال photo editing مثلا، بغيتي دير فلترات على التصاور، وكتلقى هذيك l'application كطلب لك صلاحيات الميكروفون، فهمتي؟ ما كتدخلش المخ. وكتلقاها بعدا طالبه لك ليستا ديال كاع الصلاحيات اللي في الهاتف، طالبه لك ال GPS، طالبه. هذه تطبيق تجسسي هذا. حاجة اخرى اللي كيشكل او طريقه اخرى من اختراق الهاتف، هو مثلا الا كنتي هاز التليفون ديالك par exemple كنتي في un réseau، مثلا في قهوة ولا هذا، كذلك ممكن انك تخترق انطلاقا من الشبكه، هذه ممكنه. فبطبيعه الحال خصك اخي الكريم تخدم ب un VPN باش انك تتعزل، ديما كتعزل راسك من الشبكه، ما تكونش داخل الشبكه، ما تكونش معانا، حيت انت ديك الشبكة ما عرفتيش شكون فيها. الطريقة الاخرى، ممكن انك تخترق عن طريق قلنا هادي، قلنا ال contact physique. Contact physique يعني par exemple انه التليفون ديالك حاطو، انت كتهضر مع شي واحد وحط التليفون او رامي التليفون، جالس مع عشرانك مثلا، كارين شي دار وهذا، وحطيتي التليفون ديالك. التليفون ديالك الا كان عنده accès لشي واحد، يقدر يخترق لك التليفون ديالك، لانه غيدخل غير لواحد الرابط، يعني رابط غيدخل ليه، غيتانستالي لك application، غيخترق لك التليفون. هذه كذلك طريقه باش كيتخترقوا التليفونات. كاينين طرق اللي هي شوية متقدمه، بحال مثلا ال fake BTS او ال evil twin، evil BTS، هذيك الطريقة كذلك تخترق بها الهاتف. كاين كذلك ال SS7 attack كيتخترق بها الهاتف. هادو هما الحويجات اللي كنتذكر دابا. نتمنى انني فتك اخويا. تقدر تخترق عن طريق ال QR code. هذه ثاني، هذه بزاف، هذه الناس ما تعرفوهاش. ال QR code تقدر تخترق به، ردوا البال من ال QR code. والله الا هذه ما عمرني قلتها. هذه ماشي ما عمرني قلتها، هذه ما عمرني تفكرتها باش نقولها، وكيتخترقوا بها الناس. هذه ال QR code كتقدر تخترق بها، وهذا ال QR code مساخيط الوالدين كيبقاو يحطوه لك في شي قنوته، مثلا تقدر تكون في شي شركة او لا ديزن شي مؤسسه، او لا مثلا تقدر تلقى غير في الزنقة محطوط، او لا تقدر مثلا، المهم c'est pas المهم، تلقى شي ملصق فيه شي لعيبة وتلقى فيه واحد ال QR code داير بحال هكا. بلاتي نوري لك، بحال هكا، تيقول لك سكاني سكاني بتليفونك هذا، بحال هذا. هادي ما تعرفوهاش بزاف ديال الناس، والاشكال هادي راه عندها واحد الخطورة كبيره. هادي راه الا الكود هي تجي فين ما بان لك ودير الرق سكاني الرق سكاني الرق سكاني، يقدر يكون هاد ال QR code، ال QR code ملغم، يعني une fois انت تسكانيه كيريديريجيك لشي application اللي هي شي ال URL اللي هي فيها شي payload او لا فيها شي ثغره او لا هذا، وتقدر تخترق. فبالتالي هاد les codes هادو ماشي فين ما شتي هاد الكود الرق ارا الصق الرق ندير. ردوا البال من هاد المسالة الخوت، هادي راه بزاف الناس ما فراسهمش. وإلا ما تيقتينيش هانت، الا ما تيقتينيش بطبيعة الحال، انا كنعرف انا كاين بعض الناس. ها انت شوف شوف ها الفيديوهات، ها انت شوف، hacking QR code، ها هو تيوريك كيفاش hacking QR code بلا attack scanning device بلا بلا، هذا ال tutorial هذا. المهم ها انت دير هكا كان وتشوف، ها هي Android. ها لكي يطمئن قلبك. وهاد اللعيبة ما تعرفوها، وهاد اللعيبة ما تعرفوهاش الناس. كيفاش نعرف الهاتف ديالي مخترق؟ كاين بزاف ديال الطرق باش تعرف الهاتف ديالك مخترق اخويا. مثلا انت جالس بخير وعلى خير، البارح راه التليفون خدام مزيان، الغدا ولا ثقيل، والتليفون ولا ثقيل، هذا من علامات انه ممكن انك تكون مخترق. كدير واحد l'appel audio مثلا، تدور لشي حد ولا كيدور لك شي واحد، كتجاوبو، كتبقى تهضر معاه في التليفون، كتبدا تسمع التخرشيش خش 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 خش، هذا كيعني انك راه انت شي واحد كيتجسس عليك. كاينين طرق اخرى باش من علامات انه راه تخترقتي. par exemple ملي كتوليو كيجيوك des notifications، راه شي واحد عنده تيبغي تيحاول يدير accéder ليك ال compte فيسبوك ديالك، او لا مثلا ملي كتجي par exemple كتجي مثلا الجيميل ديالك، كتكليكي على، بلاتي غادي نوريها لكم حتى هادي. مثلا غنجي للجيميل، جي، سمحوا لي، كتجي par exemple لهنا last account activity، انت ما داخل لا الجيميل ديالك ما l'application ما خدامه، كتجي هنا كتلقى par exemple 1 minute ago ولا 2 minutes ago، تكليكي هنا على details، كتلقى مثلا انت دابا par exemple، ها انت شوف، حيت حنا مكونيكتين من التليفون، مكونيكتين من ال PC، ها هو راه داير ليا browser، ها هو browser mobile، ها هو موبايل، هذا تليفوني. ولكن لا لاحظتوا هنا راه نفس ال IP، يعني انا راه مكونيكتي من داري، نفس ال IP. انا كنلقى راسي انني هنا مكونيكتي دابا من هنا ومكونيكتي من هنا وهنا وهنا، هنا معطيني IP وهنا رقم وهنا رقم، هذا كيعني اخويا كذلك راك شي واحد اخويا راك داخل ليك شي واحد مهاكيك. احسن طريقه خويا باش تحمي الايميل ديالك ما يتبيراطاش، احسن طريقه تيخصك اول حاجه باش الايميل ديالك ما يتبيراطاش هو انه الايميل ديالك، هذه قاعدة، ما خصكش تكونيكتا ليه منين ما قال لك راسك. ماشي فهمتي اخويا؟ بلاتي نتشيكي الايميل، ندخل نتشيكي، وهذا الايميل تيتحلف عندك نتايا في التليفون كي PC ك، هذه وحده. جوج، بغيتي تكونيكتا الايميل ديالك في القهوه، هذا VPN من الاخر. بغيت نتكونيكتا الايميل ديالي، جاتني erreur ديال شي certificat بحال هادي، بلاتي ما عنديش هاد القضية هنا، واخا بلاتي، المهم ما عنديش هاد القضية كنوريها لكم. مثلا انت بغيتي تكونيكتا الايميل ديالك، تيقول لك شي مشكل في ال certificat، تتلقى واحد اللعيبة مكتوبة فيها ال certificat وكيدير لك ديك علامة HTTPS بالاحمر، ما تكونيكتاش الايميل ديالي. الطرق باش كنزيد نحمي الايميل ديالي، password صعيب، ماشي امين love ماها، ماشي كدير انت معجب Prison Break كدير mot de passe Prison Break، password يكون ثقيل، يكون صعيب في التخمين ديالو. تيخصك two step verification، two step verification يعني انه خطوات الامان، تتاكتيفي l'option ديال انه ما تكونيكتاش لهذاك الايميل الا في حاله تصيفط لك واحد الكود التليفون ديالك، ملي كيوصل هذاك الكود عاد كتدخلو. installer واحد l'application مهمة الا كنتي كتخدم الايميل ديالك على جيميل، سميتها جوجل Authentificator، Google Authentificator، انستاليها في تليفونك. زيد عليها، خاص الرقم الهاتفي، رقمك الهاتفي يكون mis à jour. ما عندكش شي رقم كنتي من نهار كريتي الايميل في عام النهار الاول هذا باقي هذاك الرقم، هذاك الارقام اللي ما كنخدمش بها كنحيدها من الجيميل ديالي، ما كنخليهاش. الناس اللي كيبدلوا النوامر بزاف تا هما ما كنخليهمش، كنبدلوهم. يعني une fois كندير شي نمره جديدة كنحيد القديمة وكن ajouter جديده. بدلتي التليفون، راه كيبقى الجيميل ديالك عاقل على التليفون القديم، ويقدر بالتليفون القديم الا مشى طاح في شي دين اخر واحد اخر، يقدر انه يتحكم ليك في ديالك. So ال device ما بقيتيش خدام به، حيدو من la liste ديال ال devices، حتى هي ما تخليهاش. هادي كاع طرق اخويا.